السلام عليكم المشاهدين الكرام ديالنا، نتمنى تكون احسن الاحوال. مرحبا بكم بواحد العرض جديد. هذا العرض خصنا واحد البريطمه الطابق الاول. هاد البريطمه فيها 110. هاد البريطمه كتواجد منطقة ولاد الطيب، قريبه رئيسية بزاف بزاف اخوتي، وفيها ثلاثة د البيوت والصالون وال séjour وكوزينه. يا سلام، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد البريطمه اخوتي. وراه كتواجد اولاد الطيب العليا، اولاد الطيب العليا بمدينة فاس، وراها ما فيهاش الدعم وماشي titre اخوتي. اذا على بركة الله نمشيو نشوفوا الدخلة ديالنا ديال الباب باش الامور تكون واضحة للمشاهد الكرام ديالنا. نتوما جالسين دوركم وانا كنترى بلاصتكم. اذا هذه هي الباب ديال الدخلة، الباب ديالنا على يدنا ديما كنلقاو طواليط بلديه اعزكم الله، وكنلقاو سده الفوق. وهذا البيت الاول فيها ثلاثة البيوت، البيوت راه فيها كبار اخوتي، الالومنيوم نوعية ممتازة. المشاهد الكرام ديالنا الجليج كما كتلاحظوا، الصباغه ديال الخيال، فيني البريطمه ومشمشه، الامتياز كله وجاية على الشارع الثاني، الشارع 21. لاحظوا اخوتي كي كندخلوا كنلقاو الصالون ما شاء الله وال séjour، صالون كبير. انتم المشاهد الكرام ديالنا فيها الصالون مشمشه نهار كامل، والامتياز ديالها الماء والضو راكبين. والامتياز الثاني الطابق الاول، الناس اللي كيقلبوا على الطابق الاول. وهنا كنلقاو حمام، وهذه السده الثانية. يا سلام على الكوزينة ديالنا، كوزينه فيها ممتازة، الطاكرات الفوق، فيها الفران بالبوطه ديالو، مزاج ميكسو. السيد جا خصيصا من الدول الاوروبية للبيع ديال البريطمه. الله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع، هو الله يعوضو ما احسن. هذه البلاكارات الفوق والتحت، 110 اخوتي في هاد البريطمه. انتم كما كتلاحظوا معنا، انا نوريكم البوطه ان شاء الله. هي هذه بلاكارات جايين الفوق والتحت، وهذه الكوزينة ديالنا كما لاحظتوا. كنخرجوا نشوفوا تتسمى البريطمه، جاي البيوت مطرفين. وهذا البيت الثاني، البيت الثاني راه بالبلاكار اخوتي، وعنده واحد الشرجم كيشوف على الشارع الرئيسية. البريطمه راها فينيا، الماء والضو ديالها راكبين اخوتي، الثمن فيها ممتاز. الناس اللي كيقلبوا ناقص، الناس كيقلبوا على الدرج قلال، هذه راه الطابق الاول، والامتياز ديالها راه جاية على الشارع ديال 21. لاحظوا اخوتي البلاكار من الفوق حتى لتحت، والامتيازات الماء والضو راكبين، يعني كتقلب كلشي بسميتك في نهار واحد اخوتي. هذا البيت الثاني، وهنا كنلقاو البيت الثالث. الشرجم كلشي على الشارع، الدجاج فيها trempé، يعني الدجاج ممتاز. هذا هو الشارع اخوتي، يعني الشوفه فيها ممتازة البريطمه، وقريبه للشارع الرئيسي اخوتي، وقريبه لحي البركة وبيم والسوق الاسبوعي والمدرسة الابتدائية العليا دولة الطيب والطاكسيات والمحطه ديال الطوبيس، حداك المتاجر، حداك الجزار، حداك الحمام. والله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع. هذه هي البريطمه اخوتي كما لاحظتوا معها، فيها صالون séjour، ثلاثة بيوتا وجوج سدات، راه الماء والضو راكبين. مولا كيطلب 31 مليون قابل للتفاوض، راه مشمشه نهار كامل، فيها 110. ما تنساو تدعمونا تحفزونا اخوتي، واي واحد عنده اي عقار البيع ما عليه يتصل برقم الهاتف، حنا نتكلفوا به. الله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع. والناس اللي كتسول على بريطمه بالدعم راه عندنا في فاشور، حي الرياض، المرجة، واد فاس، بن سوده. هذه راه ما في، هذه راه ماشي titré، باش تكون عندنا واحد المصداقية في القناة. واللي التحق بنا اول نوبه بالقناة ماشي يدعمنا ويحفزنا. لاحظوا اخوتي الشباب في البريطمه كيفاش دايرة، بريطمه ضاويه كما قلت لكم اخوتي، راه ضاويه نهار كامل هاد البريطمه. ما تنساو تدعمونا وتحفزونا اخوتي، فضلا ليس امرا. بارطاجيو اخوتي الفيديو، الله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع. شعار ديما جديد، نتوما جالسين ديالكم وانا كنتسرى بلاصتكم. هذه الكوزينة ديال اخوتي، مرة الثانية على التاوي كنوريكم الكوزينة. الله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع. اذا خوتي هاد البريطمه كما قلت لكم مولاها طالب 31 مليون قابل للتفاوض، الماء والضو راكبين، 110، الطابق الاول، جاي على الشارع الرئيسي ديال ولاد الطيب. اذا حفظكم الرحمن، وما تنساوش تدعمونا. هانتوما خوتي البلاكار راه فيها بلاكارات كبار، وهذا فران البوطه ديالو. مازال جديد. اذا خوتي حافظكم الرحمن، ونلتقي بكم عما قريب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.